السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم غادي نشارك معكم اكله ديال المقلوبة. اللي غادي نحتاجو هو دجاج مقطع ومغسول، البصله مشلضه، بهارات صحيحه والبهارات مشكله، سكنجبير والبزار، وهادو الخضرة اللي غادي نقلي: باذنجان وبطاطا وقرعه خضراء. المهم البنات، كتاخذوا جميلة بحال هكذا وكديروا الزيت وكديروا ديك البصله وكتخليوها تشلط حتى كتنزل ديك البصله وكيتغير اللون ديالها، مع تومة محكوكه، ثلاثة دراس هكاك ديال التومه. شلطوهم بهذه الطريقه، يعني طويلة والثومه. يمكن لكم ديروا البصله مشلضه عاديه، ولكن لا، هكا كطعم احسن، كتجي احسن في هاد الاكلة هذه. صافي، كتخليوها كتشلط حتى كتدبال وعاد.